ماشي تايه في الطريق ومش شايف عناوين، حضر لعيبة وفريق بس الكورة وين؟ كرة وين يا عمي؟ شايف حالك مش لحالك، وحالك شايف مين؟ هالمرة غير، هالمرة غير. لا والله يا عمي، زلة لسان بس يا شباب. هالمرة غير، هالمرة غير يا ابو عرب. Let's go يا man يا ابو عرب، هالمرة غير. ان شاء الله خير. احنا فخورين فيك ابو عرب. شد حيلك، من زمان لازم سويناها. مبروك، اجى أخوي. اليوم اللي فيه ننصر هذول الناس. اخوي عفيف. معي وضو. طب انت وين رايح؟ وين داخله يا بنت الحلال؟ دخلنا معكم جوا. يا بنت الحلال البنت بعيبهاش، لا قصيرة ولا طويلة، احنا اللي عندنا المشكلة. هذا الحكي حبيبي تحكي لامك، روح من هان روح. شد حيلك، روح حالك. ايوه صح. ابو عرب نكسر هيبة. ايوه احنا هيبة. ايوه شد حيلك. وين يا حبيبي، وين رايح؟ داخل معك. يا زلمة تدخل فيك تريلا يا زلمة، شو اللي داخل معنا؟ ولا يا طويل، يا عمود، يا مسطرة، يا نكاشه، يا نكره، بتروح عند جماعتك بتضل عندهم، خليهم ينفعوك، تجيش عندنا، روح. بس انا بحب القصار، شو في بيننا وبينكم عشان هالقد بتكرهونا؟ يا زلمة فيش بيني وبينكم شيء، احنا فيش بيننا، انا هيك راح من الله، والله لو بسكر الحفلة كلها ما بدخلك يا رجل، فيش بيني وبينك، انا ما بطيق الطوال، يا عمي انا عندي حساسية من الطوال، انا بتضايق منكم، يا عمي دشونا في حالنا، بكفي ظلم، مشان الله بكفي ظلم، ايه انا بتقول لي طويل 3 مرات بيغمى علي يا زلمة، ايه انت عمرك شفت طويل مش يهبل؟ تفضل تفضل. للأمانة صدق اللي كان كله طويل لا يخلو من الهبل، وكل قصير مسمار في الأرض، وكل قصير لا يخلو من الخبث. انت حافظ مش فاهم، انت مش جايبها برا يا غالي. شباب تعالوا علي، اطلع اطلع برا. حضورنا، ضيوفنا الكرام، زملائنا القصار من كل المحافظات، الشخصيات الاعتبارية والمؤسسات المدافعة عن حقوق القصار، كل باسمه ولقبه وطوله. أهلا وسهلا في كل يوم في تأسيس نقابة القصار. احنا جينا اليوم هان لنأسس هاي النقابة عشان نرفع صوتنا ونحكي بكفي، بكفي للظلم، بكفي الطوال يضطهدونا ويتعاملوا معانا معاملة مرة الأب، بكفي. صرنا عايشين في غابة الطويل فيها بوكل حق القصير، واحنا ما بنتحمل، احنا بني ادمين كمان وعندنا طاقة نتحمل، صح طاقتنا هالكدي بس عندنا طاقة نتحملها. الامور وصلت لهان خلص، الموضوع مش كره، لا والله كره، ولا الموضوع حقد، لا والله حقد. باختصار هم في حالهم واحنا في حالنا. انا مش جاي اليوم عشان اقنعكم تبطلوا قصار، لا لا، لانه اي واحد فيكم لو اجته فرصة يطول مش راح يفكر مرتين وراح يبيعنا عند اول مفرق وراح يروح يطول، لا الموضوع مش هيك. بس انا جاي اثبت لكم بث حي ومباشر بعينيكم تشوفوا كيف الطويل والعياذ بالله كيف بيعاني. كنترول. إيه يا شاب فوت بس نزل لي اياه دير. زي ما انتم شايفين، شوفوا بعينكم، هاي جبت لكم واحد نخلة أطول من حصة الرياضيات. احكي لنا يا حبيبي، كيف بلشت الأمور معك؟ امتى اكتشفت انك طويل؟ كل شيء صار فجأة. تفضل. كل شيء صار فجأة، تكون كراية فاتحة ولا طلبة، ما هي كل شيء صار فجأة. لا اخوان، يمكن للوهلة الأولى ها يغريك طوله وتكون شخصية ودخلة وهيبة وها، لا الله يسامحني على كذبي. ولا يمكن تقول يعني انه البنت بتحب الشاب الطويل، الطول الفارغ، طبعا لا. الله يسامحني على كذبي. ما علينا، احكي لي يا عمي. يا عمي تفضل. غير انه الطويل هانا بح ما في شيء، لانه رايح في طولهم، فهمت كيف؟ مش زينا، لا تعاملوا معه خذوه على قد عقله يعني. كده يا عمي. بتعاني في لبسك انت؟ في اللبس بتعاني؟ اه والله بلف البلد كلها وبلاكيش اواعي. سامعين؟ بلف البلد على اواعي وبلاكيش. اما احنا الحين نطلع منها، انا اول محل بتشوفه مرحبا عمي، عندك ملابس baby size، اشي محير بدك تكبه، نلبس ونطقم وبنروح وبنشخص، احنا بنشخص. طيب احكي لي، لما بتنام تتغطى في الحرام كله؟ لا والله ما بكفيني. ها؟ ولا؟ بموت من السكعة يا زلمة. بتموت اه؟ اه. اجريك بضل طالعات اه؟ برا كله. بتموت سكعة. برا التخت كله. بتستاهل، ما حدش قالك تطول. اما احنا بديش احلف، بلف حالي في الحرام مرتين مرتين. بعرف انا واحد من زملائنا القصار بتغطى في وجه المخدة، شايفين وجه المخدة؟ بينزل جواه بتغطى فيه وبينام نوم مريح. طيب احكي لنا، عمرك خاويت على حدا قصير انت او زملائك الطوال؟ لا. تعال طلع في عينيهم وانت بتحكي، طلع في عينيهم. مش عيب عليكم يا ظلمة؟ شو سووا لكم هم؟ شو سوينا لكم احنا؟ عيب. روح من هان، روح. من اليوم وطالع لازم تكونوا فخورين في حالكم. صح احنا قصار، بس احنا جزء مهم في هذا المجتمع. عشان هيك من اليوم وطالع لما ينادوك يا كزعة يا قصير يا برغي، من اليوم وطالع لما ينادوك يا برغي بدك تفتخر. انت شو؟ برغي. مش سامع، بدي كل البلد تسمع. انت شو؟ انا برغي، انا برغي، انا برغي، انا برغي. شد حيلك، انطلق للحياة والمجتمع، روح. الله يوفقك، الله يوفقك، افتخر في حالك. رائع جدا. ما بسلمش. بسلم. ابدعت ابو عرب. الله يسعدك حبيبي، الله يسعدك. اسمع. نعم. إلك عندي خلطة سحرية مضمونة. ايش؟ تحميلة بتطولك 20 سنتي. فشرت ولا واستغني عن مبادئي واخلاقي وعن زملائي؟ ولا يمكن. بقول لك 20 سنتي، اذا بتشد حالك 30. مضمونة مضمونة ومجربة. طب بتجيش إلا تحاميل في شيء شرب؟ بس تحاميل. يلا روح سام. طب وشو مع نقابة القصار؟ نقابة القصار؟ يا زلمة انت صدقت زمان الواحد لو صح له كان طويل زمان. روح اسحب، روح روح. سلام. اطلع اطلع. شد حيلك، انطلق الحياة، افتخر انت قصير.